السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ كل سنة وانتم طيبين. دلوقتي انا عملت فيديو سريع كده عن السجاد. لما غسلت السجادة بتاعتي، اما غسلتها بفانش وكده، فالالوان بتاعتها دخلت على بعض، وهي المفترض بيضة من هنا، فدخل البيج في الابيض واصفر كده زي ما انتم شايفين. بقى شكلها الصراحة وحش جدا، ولا كأني غسلتها. فجبت خلطة كده، عملت خلطة اللي هي شوية خل، بس خل كتير، يعني زودي الخل مثلا نص كوباية كده، او كوباية الا ربع، ومعلقة من البيكربوناتو، وشوية رابسو، اي رابسو متوفر عندك، وكلوروكس شوية برضو كويسين كده، وداوني علشان الريحة طبعا. وبعدين غسلتها وجربت، قلت يعني اشوف الدنيا فيها ايه، يمكن السجادة ترجع تاني. لا بجد فرق شاسع. بصوا حتى معايا في الفيديو، بصوا النص اللي اتعمل والنص اللي ما اتعملش، فرق السجادة رجعت تاني، اكيد احسن ما غسلتها الصراحة. فبصراحة الطريقة دي جميلة، قلت لما يعني افيد بيها، لان انا قعدت ادور كتير ايه الحاجة اللي ممكن ترجع السجادة وهي مصفرة بعد ما اتغسلت للونها الطبيعي. ما لقيتش فيديوهات خالص، فقلت افيد الناس يعني. وبصوا الفيديو، بصوا السجادة جميلة ازاي، ما شاء الله جميلة. يلا متنسونوش بقى من صالح دعائكم.